السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Lesson number 8. الدرس الثامن حروف المد واللين. المد با فتحة ألف سكون با ضمة واو سكون بو بابو با كسرة يا سكون بي بابو بي تا فتحة ألف سكون تا ضمة واو سكون تو تاتو تا كسرة يا سكون تي تاتوتي ثا فتحة ألف سكون ثا ضمة واو سكون ثو ثاثو ثا كسرة يا سكون ثي ثاثوثي حا فتحة ألف سكون حا ضمة واو سكون حو حو حا كسرة يا سكون حي حي خا فتحة ألف سكون خا ضمة واو سكون خو خا كسرة يا سكون خي خي را فتحة ألف سكون را ضمة واو سكون رو را كسرة يا سكون ري ري زا فتحة ألف سكون زا ضمة واو سكون زو زا كسرة يا سكون زي زي طا فتحة ألف سكون طا ضمة واو سكون طو طا كسرة يا سكون طي طي ظا فتحة ألف سكون ظا ضمة واو سكون زو كسرة يا سكون ظي ضي فا فتحة ألف سكون فا ضمة واو سكون فو فا كسرة يا سكون في في ها فتحة ألف سكون ها ضمة واو سكون هو ها كسرة يا سكون هي هي يا فتحة ألف سكون يا ضمة واو سكون يو يا كسرة يا سكون يي يي همزة فتحة ألف سكون همزة ضمة واو سكون أو همزة كسرة يا سكون إي إي جيم فتحة ألف سكون جيم ضمة واو سكون جو جيم كسرة يا سكون جي جي دال فتحة ألف سكون دال ضمة واو سكون دو دال كسرة يا سكون دي دي
ذال فتحة ألف سكون ذا ذال ضمة واو سكون ذو ذا ذو ذال كسرة يا سكون ذي ذا ذو ذي سين فتحة ألف سكون سا سين ضمة واو سكون سو سا سو سين كسرة يا سكون سي سا سو سي شين فتحة ألف سكون شا شين ضمة واو سكون شو شا شو شين كسرة يا سكون شي شا شو شي صاد فتحة ألف سكون صا صاد ضمة واو سكون صو صا صو صاد كسرة يا سكون صوي صا صو صوي ضاد فتحة ألف سكون ضاد ضمة واو سكون ضو ضو ضاد كسرة يا سكون ضي ضي عين فتحة ألف سكون عين ضمة واو سكون عو عو عين كسرة يا سكون عي عوعي غين فتحة ألف سكون غا غين ضمة واو سكون غو غو غين كسرة يا سكون غي غي قاف فتحة ألف سكون قا قاف ضمة واو سكون قو قو قاف كسرة يا سكون قي قي كاف فتحة ألف سكون كاف ضمة واو سكون كو كاف كسرة يا سكون كي كي لام فتحة ألف سكون لا لام ضمة واو سكون لو لام كسرة يا سكون لي لي ميم فتحة ألف سكون ما ميم ضمة واو سكون مو ميم كسرة يا سكون مي مي نون فتحة ألف سكون نون ضمة واو سكون نون كسرة يا سكون ني نوني واو فتحة ألف سكون واو ضمة واو سكون واو كسرة يا سكون في اللين تا فتحة واو سكون تا فتحة يا سكون تي ثا فتحة واو سكون ثا فتحة يا سكون ثي دال فتحة واو سكون دال فتحة يا سكون دي ذال فتحة واو سكون ذال فتحة يا سكون ذي را فتحة واو سكون را فتحة يا سكون ري زا فتحة واو سكون زا فتحة يا سكون زي سين فتحة واو سكون سين فتحة يا سكون سي شين فتحة واو سكون شين فتحة يا سكون شي
صاد فتحة واو سكون صو صاد فتحة يا سكون صوي صو صوي ضاد فتحة واو سكون ضو ضاد فتحة يا سكون ضي ضو ضي طا فتحة واو سكون طو طا فتحة يا سكون طي طو طي ظا فتحة واو سكون ظو ظا فتحة يا سكون ظي ظو ظي لام فتحة واو سكون لو لام فتحة يا سكون لي لو لي نون فتحة واو سكون نو نون فتحة يا سكون ني نو ني همزة فتحة واو سكون أو همزة فتحة يا سكون أي أو أي با فتحة واو سكون بو با فتحة يا سكون بي بو بي جيم فتحة واو سكون جو جيم فتحة يا سكون جي جو جي حا فتحة واو سكون حو حا فتحة يا سكون حي حو حي خا فتحة واو سكون خو خا فتحة يا سكون خي خو خي عين فتحة واو سكون عو عين فتحة يا سكون عي عو عي غين فتحة واو سكون غو غين فتحة يا سكون غي غو غي فا فتحة واو سكون فو فا فتحة يا سكون في فو في قاف فتحة واو سكون قو قاف فتحة يا سكون قي قو قي كاف فتحة واو سكون كو كاف فتحة يا سكون كي كو كي ميم فتحة واو سكون مو ميم فتحة يا سكون مي مو مي واو فتحة واو سكون وو واو فتحة يا سكون وي وو وي ها فتحة واو سكون هو ها فتحة يا سكون هي هو هي يا فتحة واو سكون يو يا فتحة يا سكون يي يو يي आज का लेसन हमारा यहीं तक था। जो ये हरफल मद जो होते हैं ना वो साकिन होते हैं, इनको जो है वो 2 हरकत बराबर लंबा करना होता है। लेसन नंबर 7 में जो हमने पढ़ा है ना। और ये जो अल्लीन है, अल्लीन जो होता है वो नरमी से अदा होते हैं लेकिन उनको खींचते नहीं हैं। हरफल मद को 2 हरकत बराबर खींचना है और अल्लीन जो है ये नरमी से पढ़े जाएंगे, इनको खींचना नहीं है। ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।